بسم الله الرحمن الرحيم. قال عبد الله بن دهيمش بن عبار العنزي هذه القصيدة بمناسبة أحداث اليمن في عاصفة الحزم. جت بشاير سارة تجل النحوس يوم حرب العاصفة يلفح هبوبه، شالت الحوثي مع النذل البلوس ما تذكر فضلنا يوم احرقوبه. قوة الإسلام تعطيهم دروس واليمن يكرم شماله مع جنوبه. الله أكبر يا عرب لازم ندوس على خشوم اللي وطننا حظ بوبه. صالوا الشجعان بالحرب الضروس ومن تغالى العمر جعله بلف كوبه. ما تشابه حرب داحس والبسوس ومن يشب النار يحرق في لهوبه. جاك الحوثي مقاديم العسوس كان ما تدري لقانا به صعوبة. ملكنا سلمان بالحكمة يسوس الزعيم انجد جماهير احتموبه. ملكنا سلمان بالحكمة يسوس الزعيم انجد جماهير احتموبه. يرتكي للمعضلة ما هو نسوس أبو فهد ما يخيب منها قوبة. حيث ما يرهم على الضيم الجلوس شنها سلمان وعداهم غلوبة. احذروا من صولة النمر الفروس يردع علي قايد الشعب اغدروبه. الوطن من فضل مولانا محروس باللزوم رواحنا دونه جنوبه. من قرب له يشرب من السم كوس دونها لسعود وعدانا مهزوبه. هم حموا شعب الجزيرة يا الهيوس هم انصار الدين وهم اللي اعتزوا به. يوم أعوان الصفو وجتنا تنوس جربوا مفعولنا في قاع خوبه. حاولوا طمر الحواجز والحبوس ولاقوا الموت الحمر يوم حشدوبه. كان ما صارت جنايزها مكدوس ما تحيد الفرس عن درب مشوبه. القضايا استوجبت رفع الحسوس هللوا بكل مسجد كبروا به. مصدر الفتنة من الفرس المجوس شتتوا بأعمالهم شمل العروبة. قرروا شر الضماير بالفلوس حتى خضع لأمرهم من غرروا به. مدهم ينظم مثل نبع الرسوس والولم نجل الدراهم ما حظوا به. القلوب اللي بها الحقد مغروس هدوا البلدان والشعب افتكوا به. رسخوا سلم العداوة بالنفوس والعراق وشعب لبنان العبوبة. دموا الشعب العراقي بالرموس ذبحوها الرافضة يوم حكموا به. الجنايز بالشوارع والطعوس كل بجو بكتاف والروس معصوبة. كل مسلم كم مسلم ما اقترف جرم محبوس وكم عذرة على شرفها مغصوبة. المجوسي بلبل الجيش يعوس جاي صفي والروافض رحبوا به. ادعوا بالدين والوضع معكوس والمذاهب والعقايد حرفوا به. طاعوا ولكن هداب الندوس مرشد الضلال فتواه ارتضوا به. يوم غزو الملحدة صابه خنوس التزم بالصمت ما ينطق بنوبه. ويوم السنة طالبت صابه هجوس بث فتوى بذبحهم من دون حوبه. يوم السنة طالبت صابه هجوس بث فتوى بذبحهم من دون حوبة. ذبحوا حتى العجايز والطروس وكم سني عندهم كفن بثوبه. والخبيث الرافضي دل يهوس أيدوا ذبح العشاير وافرحوا به. يا عبيد الفرس اخسوا ينجوس كيف تنسون الوطن يوم اغدروا به. جابوا الحوثي يريدونه يروس والنصيري بمرهم يذبح شعوبه. كم جروا للحمايل من تعوس صدروا فكر الضلالة واعجبوا به. من دفعهم خاب ظنه والحدوس ما يبون الخير لهم والشر جوبه. البواخر فرغت منها سكوس أسلحة واعتاد والشعب ارتعوبه. كيف ترضون المهونة يا الهدوس دارك انبيحت عقب ما هي مهيوبة. العجم هم والعرب ما هم جنوس انشد التاريخ واللي صرحوا به. ما نسوا ذي قارب اليوم العبوس يوم في حنو القراقر صار شوبه. يوم حارث حادهم فوق الطحوس طوح الهامرز من فوق الركوبة. والمثنى الخيلهم دايم يحوس يوم حرب القادسية وش لقوبه. ما يطاوع لأمرهم كود الخسوس والخبيث اللي الخيانة من سلوبه. الخسيس اللي يلدن قوره تبوس كيف عدو العرب وجهت صوبه. من بدع ضرب السلاسل بالطقوس خالف السنة ولا تغفر ذنوبه. الفهيم اللي المذهبهم يقوس يجد التخريف من أكبر عيوبه. من حلف في حلف بالدين الغموس يلزمه قبل يفوت الفوت توبه. العقيدة دونها تقطيع روس ومن يخون العهد يبشر بالعقوبة. نلعن اللي للعروبة صار سوس قلتها والكل ينشر في قروبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.